انا عايز اقول الاعلاميه الجميله سمر، انا مبسوطين ان احنا قاعدين معاها النهارده وطبعا الاعلاميه الجميله طبعا اللي كانت على قناه النيل فاطمه ياسين طبعا. من الشخصيات المحترمه جدا. ومبسوطه ان انا شفتكم كلكم. وانا مبسوط اكتر احمد بقى قولي له كلمه. انا قايله له والله. تقولي تاني مع الجمهور. فطبعا الاستاذه سمر هتقولي لي ايه النهارده؟ كل سنه وانت طيب. تعالي يا استاذه عدوى البنات، انا عايزه اجمع البنات. النهارده عيد ميلادك وان شاء الله السنه دي نتقابل هنا برضه حققت كل حاجه انت بتتمناها. ربنا يخليك يا رب الاعلاميه الجميله. بص بقى اللقطه دي، وطبعا معايا طبعا شفت اللقطه دي؟ اخواتي الغاليين. شفت اللقطه دي؟ كل سنه وانت طيب يا احمد، كل سنه وانت طيب يا احمد. طيب يا اسامه وعيد سعيد والعمر كله سعاده. احمد اسامه، انا بقول له اسامه. تعالي يا سمور جنبنا بقى. شفت اللقطه دي؟ شفت اللقطه دي؟ كل سنه وانت طيب كتير يا رب. يلا بقى حبيبي.